فطلب اطلب به السيد مقتدى الصدر. الطلب للعبوات مشتاقين سيدي، للعبوات مشتاقين سيدنا، اش كثرات الرجول تمر من يمنا، ما ترى مشتاقين العبوات جيش المهد تطق على الرجول وترجع من القبر. فقد السيد مقتدى مشتاقين للعبوات سيدنا، اش كثرات الرجول تمر من يمنا، يا ابن محمد انهض قوم شيمنا واشتاقينا المن واشتاقينا للعب والطق واشتاقينا للعب والطق واشتاقينا ببلاق الرصاص ودويت التحير. اتمنى هاي الرسالة توصل السيد مقتدى، اتمنى اللي يقدر يوصلها. ببلاق الرصاص ودويت التحير، جيش المهد عندك لا تهم للغير، والتجميدها خلي الصدور تطير، والتجميدها خير الحب والتجميدها يا ابن المرضخ لمن وداس الدم، يا سيد مقتدى من ثموره الميتم، من يتخلص الكرخان بيه يفل السيد يوم يخوف، ذيب ولا يهتم الليل السيد يوم يخوف، ذيب ولا يهتم الليل السيد يوم يخوف، ذيب ولا يهتم الليل السيد يوم يخوف. وبعد الهجمة على سيد مقتدى وكأني محمد صادق الصدر من القبر يقول لسيد مقتدى فوت اعلن منايب زود يا قدها، وهلوك الحجب بزمورها نزدها، يا ابن المعرفة نعايدك بالعيد يا تثقالها على الموزن الكدها، غمض من تصور الغنم ذي بتريد، يا ابن ما تراخت والوهد حدها، يعنسلها الهلال الناوش الغير اشتاق، ساكت والرجي في السلم ماخذها، وعرق بالعرق صيد القصص بالماي، الشجر كتالها ينوهض من عندها، تغلب ما تشنك حيلتك بطران، ما تعرف بجن ما محددها، التنكب والكرم ينشاف بالماعون، بس وقت الحرب فرع وجابلها ما ينمدح سيف المان شاف الضيق، الماتت منك المصراع حيدلها مثل عارج تمدحك النحايات، الطريق يلوح المفعين صدلها، ها وانت الغبار من بين سيد محمد يقول السيد مقتدى، ها وانت الغبار من بين، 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 سيف وما ضماه كرام الغبار من بين، سيف وما ضماه كرام الغبار من بين، سيف وما ضماه كرام الغبار من بين، سيف وما ضماه. وإلى أصحاب الذكر وما سير ما سير الديرة غرف من طبعي، عرفت نواد مماهل عبت دم، ودارت والرحب
الفضايح بنصها يضيع